ما يمكنش هادشي البنات، اثمنه خطيره، ما يمكنش لكم تفوتوها. شوفوا بحال هاد التبصيل داير غير 19 درهم في العوض ديال 25 درهم. عرفتو كيبان كبير، كبر من هكا. وشو هاد الصغير ديالو شحال كيدير الثمن ديالو، غير 7 دراهم. تقدري انك ديري مجموعة ديال الطبيصلات في الدار عندك بالنسبة للضياف ولا حتى لنفسك حتى نتيا. شوفوا على اثمنه، هذا كذلك داير غير 7 دراهم. كاين الكبير وكاين الصغير وكاين ال moyen. هذا اللي كتشوفوا معايا راه ال moyen 7 دراهم، والصغير كذلك داير ليه نفس الثمن 7 دراهم. اما بالنسبة للكبير فهو غير 20 درهم. وكاين كذلك هذا اللي غير ب10 دراهم، les dimensions ديالو moyen، كيبان على شكل saladier لانه شوية غارق. وكاين هاد الكويسات كذلك اللي كيبقى الثمن ديالهم ما يطيحش لكم على البال، 35 درهم في العوض ديال 50 درهم. كاينه مجموعة ديال الكيسان اللي دايرة غير 35 درهم في العوض ديال 50 درهم. كاينين هادو، وكاين واحد الشكل اخر كذلك ملي غادي تشوفوه غادي تصدموا. كاين هذا كيبقاو غير ب35 درهم. كنحاول نبين لكم ال design ديالهم والاشكال. ها هو الثمن ديالهم كيبقى غير ب35 درهم. وكاين كذلك هادو حتى هما غير ب35 درهم. هادشي كامل اللي كتشوفوا ديال الكيسان داير غير 35 درهم، ما تفوتوش هاد الثمن، اكيد الا فوتوه غادي تندموا. هادشي اللي تنقول لكم نوفمبر هاد الجمعة. كاين هاد الشكل كذلك كيبقاو غير ب35 درهم. فيهم هاد اللوين موف والخضر وكذلك هذاك ال bleu حتى هما تيبقاو غير ب35 درهم. 6 ديال الكيسان غير ب35 درهم. وندوزو لهاد الطبيصلات ديال البديع ملكيين كيبقاو غير ب25 درهم. كاين هادو ب59 درهم في العوض ديال 89 درهم. عرفتوا الشكل ديالهم واعر. كاينين هادو ب24 درهم، 49 درهم، 59 درهم. وكاينين هاد les saladiers تيبقاو غير ب21 درهم. saladier غير ب21 درهم، اكيد ما غاديش تلقاو بحال هاد الثمن. كاينين هادو حتى هما تيبقاو غير ب25 درهم. شوفوا على شكل ديالهم. وكاينين هاد الشكل الاخر غير ب29 درهم، الشكل ديالو خطير، 29 درهم. كاين 25 درهم وكاين كذلك حتى 12 درهم. هادشي كامل غير يوم الجمعة، هادشي غتلقاو غير يوم الجمعة، ما تفوتوش، ما غاديش تندموا الا مشيتو خديتو هاد المعينات غير 29 درهم. شوفوا علاش كاين غير ب29 درهم في العوض ديال 69 درهم، وكاين كذلك ديال 49 درهم حتى هو غير ب29 درهم. وكاين هذا غير ب15 درهم. هادشي كامل اللي كنجيب لكم راه برومو، 15 درهم فقط. تقدري تاخدي 12 حبه غير ب15 درهم الواحد. وكاينين هادو اللي كبر منهم واحد شوية غير ب21 درهم. كاين كذلك هاد الشكل الاخر حتى هو كيبقى الثمن ديالو غير ب15 درهم. كاينين هاد les saladiers في هاد اللوينات، كاين الخضار والزراق، كاين حتى ال marron، كلهم تيبقاو غير ب25 درهم او 24 درهم. شوفوا كاين هاد اللوين bleu وكاين الخضر كذلك، وكاين حتى واحد اللون marron حتى هما تيبقاو غير ب24 درهم. برومو حصري solde ما تفوتوش. كاينين هاد الزليفات لقيتهم حتى هما غير ب15 درهم. حنا ان شاء الله على الابواب ديال رمضان، غادي تحتاجوا بحال هاد الشكيلات باش تنوعوا الطبيله ديالكم. وكاين هاد الطبيصيل كذلك حتى هو تيبقى غير ب 15 درهم، برومو غير ب 15 درهم. كاين هاد النوع ديال هاد les saladiers كيف ما شفتوا معايا في اول ديال الفيديو، كاين هاد النوع ديال les saladiers حتى هما لوينات وشكيلات. كاين هاد اللون اللي بارد مع شكل مربع، تيبقاو كذلك غير ب 19 درهم. وبالنسبة لهاد الطريصلات اللي شفتوا معايا، واكيد غتشوفوا معايا مفاجات كثيرة كاينه في la vidéo اللي ما غاديش تندموا عليها. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو، غتشوفوا مفاجات كثيرة ومتنوعة اللي انا حاولت انني نجيبهم لكم. كاينين هاد الطبيصلات 7 دراهم، 9 دراهم، 12 درهم، من الكبير حتى الصغير. كاين الكبير وكاين الصغير وكاين ال moyen، تيبقاو من 19 درهم، 10 دراهم، وكاينه 7 دراهم، وكاينه كذلك حتى 4 دراهم. عرفتوا هاد الشكيلات واعرين، حتى la couleur اللي كاينه زوينة غزاله. هنا نرجع لكم الكيسان اللي شفتوا معايا اللي قلت لكم غير ب 35 درهم. كاينين واحد الكيسان وحدين اخرين دايرين غير 19 درهم، هانتوما غتشوفوهم معايا في اخر الفيديو. فيهم لوينات وشكيلات اللي بحال ديما ما غاديش تندموا عليهم، لوينات رائعين. حتى برومو 6 ب 35 درهم، برومو اللي هي غزاله اللي ما غاديش تلقاوها في شي بلاصة واحدة اخرى، اكيد غادي تلقاوها غير في la vidéo ديالي اللي انا ديما تنجيب لكم les promos، ديما تنجيب لكم غير الهوته الهوته، وديما تنبقى نقول لكم الهوته ديال التخفيضات. 35 درهم كيسان غير ب 35 درهم. اكيد المتابعين والمتابعات ديالي كيعرفوا بانني ديما كنجيب لكم الهوته ديال المغازات الكبرى او الصغرى. بحال دابا هاد الكيسان غير 35 درهم، حاولت انني نبينهم لكم في اول فيديو حتى في اخر الفيديو، باش حتى شفتي اول فيديو وما شفتيش الاخير تقدري انك تشوفي هاد البرومو وما تفوتيهاش. وندوزو هنا للملابس ديال الوليدات، لقيتهم ensemble غير ب 69 درهم، ensemble غير ب 69 درهم، فيه السروال وفيه حتى التيشيرت ديالو الفوقاني. كاين كذلك هذا ensemble غير ب 69 درهم، فيه l'âge من عامين حتى ل 5 سنين. وكاين كذلك هذا الشكل الاخر حتى هو تيبقاو غير ب 69 درهم. شوفوا ensemble غير ب 69 درهم ديال فصل الشتاء. كاين كذلك هادو ب 79 درهم ensemble، السروال التيشيرت ديالو 79 درهم. كاينين الوينات وكاين شكيلات وحتى ال qualité ديال الثوب qualité زوينة. كاين هاد ال ensemble هادو بجوج دايرين 69 درهم، لا بالنسبة للوليدات ولا بالنسبة حتى للبنيات. كاينين كذلك هادو تيبقاو ب 79 درهم، نفس الشيء بالنسبة للبنيات والوليدات تيبقاو غير ب 79 درهم. كاين 69 درهم، 79 درهم، وكاين حتى 119 درهم بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات عندهم 10 سنين. وما تنسونيش بالاشتراك في الفيديو والتفعيلات ديالكم كتزيد تحفزني على انني ديما نجيب لكم الجديد والحصري في القناة ديالي. وشكرا على التفاعل ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وبالخصوص les commentaires اللي تيزيدوا على انني ديما نجيب لكم الجديد والحصري معايا في القناة.